سلام la famille، مرحبا بكم مرة اخرى في قناة ازياف ديزاد. ان شاء الله تكونوا كاع غاية وبصحه جيدة وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم اللي غادي نهضروا فيها على موضوع انا شخصيا يعجبني بزاف، وكذلك انتم طلبتوه مني بزاف في التعليقات، وموضوع مهم خاص كل واحد فينا يكون عنده la conscience ويكون عارف الاهمية تاعه. غادي نهضروا على الكريمات الوقاية من اشعه الشمس، l'écran total ولا sun cream. شنو هو ال sun cream؟ علاش نستعملوه؟ tout غادي نعطيكم نبذه خفيفة عليه، malgré على بالي بلي الناس يقول لك ما ديريش مقدمه طويلة et tout، mais الله غالب، ديروا في بالكم بلي ماشي كاع الناس يعرفوا شنو هو ال sun cream، ماشي كاع الناس يعرفوا l'écran total، ماشي كاع الناس يعرفوا الاستعمالات تاعه. كاين بالك مراهقات راهم يتفرجوا في la vidéo، donc نعطوهم معلومات قدام عادك نقدموا لهم les produits، ماشي directement نمد لكم des produits بلا ما نعطيكم المعلومات اللي فيها، اللي قادر تستفادوا منها بالك اكثر من ال produit بنفسه. bon، l'écran total شهواله ولا الكريمات الوقاية من اشعه الشمس شهياله؟ déjà علاش نستعملوها؟ هو تجي généralement عبارة عن كريمة ولا عن un baume fluide. علاش نستعملوها؟ نستعملوها باش نحمو البشرة تاعنا من اشعه الشمس. علاش نحمو البشرة تاعنا من اشعه الشمس؟ parce que اشعه الشمس جد ضارة. تسبب plutôt هذه اشعه الشمس؟ premièrement غادي تسبب لنا le vieillissement cutané، بصفة اخرى غادي دير لنا البشرة تاعنا كما نقولوا تشبن بالخفه، يجوا فيها التجاعيد بالخفه، même à un âge précoce. même كي تكونوا صغار وما ديروش ال sun cream تاعكم، غادي مع الوقت يجوكم التجاعيد plus rapidement. deuxièmement، دير البقع السوداء. هذه اشعه الشمس جد خطيرة وجد ضارة لهاد الغرض. كاين اللي يكونوا فيهم حبوب l'acné ولا البوتور، ومن بعد كيقعدوا لهم des cicatrices d'acné. هذوك les cicatrices d'acné ديروا في بالكم بلي ماشي ما يقعدوش à vie، هذوك يروحوا ب le traitement adéquat تاعهم. mais لو كان تقعدوا تخرجوا بلا l'écran total، غادي هذوك les cicatrices ولا هذوك les boutons et tout يولوا لكم بقع بنيه ولا بقع سوداء. اي وهادو كي يولوا بقع بنيه وبقع سوداء، ديروا في بالكم بلي التخلص منهم يكون اصعب واصعب. donc حنا باش ن éviter كاع هاد les problèmes وباش نحافظوا على بشره premièrement تكون شابه، يعني une peau jeune، وبشره صحية ونضيره، وكما نقولوا نستحفظوا عليها من البقع السوداء et tout، de préférence l'écran total يكون هو الرفيق الدائم، رفيق الدرب تاعكم، ما تخرجوش بلا بيه. يا لو كان يراكم في فصل تسكنوا مانيش عارفه في مونريال عندكم الثلج، ال sun cream obligatoire خاصكم ديروه مهما كانت la saison. bon، انا اليوم les écrans، l'écran total ولا sun cream اللي راني جايبتهم لكم خاصين بالبشره جافة. علاش؟ parce que انا شخصيا عندي بشره جافة، donc نعطيكم كيما نقولوا نعطيكم des informations على des produits اللي انا مجربتهم، ça fait soit des années، ça fait سنوات وانا نستعملهم، ولا ça fait minimum 3 mois. ما نقدرش نعطيكم رايي على un produit ما استعملتهاش اكثر من هذه الفترة. donc راني جبت لكم des écrans اللي خاصين بالبشره الجافه، ومع التالي نوريكم deux écrans خاصين بالبشره الدهنية. انا pour moi ça reste les meilleurs، ما تشوفوا لا à droite لا à gauche. alors باش نبدو، premièrement غادي نبدو ب l'écran total تاع Avène. Avène normalement هاد la marque كاع على بالكم بيها، c'est une marque française، ماركة فرنسيه، une marque pharmaceutique. voilà، هذا مخدوم ب l'eau thermale تاع Avène. l'eau thermale هذيك اللي ينباعوا في قارورات يديروهم في الوجه et tout باش كيما نقولوا la peau تقعد hydratée et tout. bon، دايرين فيه très haute protection، very high protection. c'est une crème. علاش تلقوه هنا crème؟ parce que خاص بالبشره الجافه. لو كان بالبشره الدهنية تلقوه هنا fluide، ما تلقوش crème، d'accord؟ يحمي من اشعه UVA، فيها ان SPF 50 plus. SPF شنو هو؟ هو sun protector factor، يعني l'indice de protection solaire، وبلغه اخرى شحال البشرة تاعنا غادي تكون محمية من اشعه الشمس، الى اي درجه. كيما حنا في هاد le cas تاع Avène عندنا 50 plus. شوفوا لا راكم تشوفوا هنا معايا دايرين for dry and sensitive skin. dry بمعناتها الجافه، pour dire بلي خاص بالبشره الجافه والحساسه، اللي هو le type de peau تاعي انايا و le type de peau تاع بزاف ناس. bon، voilà، هنا non comédogène. راح نشوفوا le produit كيفاش داير من الداخل، mais avant tout نوري لكم le prix تاعه. le prix تاعه 149.90. Le prix تاعه c'est 280 الف، 282 الف. ينباع هذا، c'est le prix تاع la pharmacie، تلقوه في les pharmacies وتلقوه كذلك في عند les cosmétiques اللي يخدموا ال Parapharm. Voilà، ها كيفاش يجي داير ال flacon من الداخل. Voilà، c'est un flacon en pompe كيما راكم تشوفوا هنايا. Voilà، تدو le produit، تدو الكمية اللي راكم باغينها. ها هو كيفاش يجي، c'est une crème. Voilà، انا هذه par exemple، هذه الكمية نديرها في كاع le visage، نديرها في كاع وجهي. تدو نقطة الفوق في le front، في الجبهه، نقطة لتحت في le menton، نقطة في الخدود، و étalez carrément la crème تاعكم. وهذه ديروها من مور la crème hydratante تاعكم وقدام le fond de teint ولا la BB crème. وكاع لا كان ما كنتوش تماكيو، c'est pas grave، l'écran total ضروري، il est crucial، خرجوا به قدام ما تخرجوا من الدار. Alors هذا شحال، شنو نقول لكم، شحال من عام وانا نستعمل فيه؟ نستعمله ça fait je sais pas انايا من 2011، من 2011، 2012 هكا. دائما خاص يكون عندي هاد l'écran total، دائما دائما دائما. يا لو كان يا ربي نبدله، mais ندور ندور ونعاود نولي لهذا تاع Avène اللي مخدوم ب l'eau thermale. C'est parmi les meilleurs écrans اللي استعملتهم الخاصين بالبشره الجافه. الا كنتم بغيتو تدو une capture d'écran دوها. ننصحكم تدوروا avant في les cosmétiques باش تكومبارو les prix، parce que في les pharmacies prix fixe، بصح في les cosmétiques كاين تلقوه des fois. كيما انا هذا par exemple، je l'ai acheté en promotion، كان باقي له، يعني كان عنده une quantité كبيره، donc خلاه لي 2500 ولا 2400 au lieu de 2800. Voilà، هذا certes le prix تاعه طالع شويه، 280، mais صدقوني بلي يشد لكم بزاف، vrai يشد بزاف. Donc ال rapport qualité prix كاين، وننصحكم تشروه عينيكم مغمضين، vous n'allez pas le regretter. L'écran total كيما راهم موضحين لكم هنا في الصوره، تستعملوه كي تكونوا رايحين للبحر، pour les enfants، كي تكونوا خارجين برا، ولا tout simplement كي تكونوا باغيين تتعرضوا لاشعه الشمس. Voilà، في الصيف ولا في الشتاء ولا في الخريف، نعاودها ونقولها toujours، l'écran total ما تستغنوش عليه. هذا كان بالنسبة la première sun cream، enfin le premier sun cream. نروحو نشوفو دروك la deuxième، enfin deuxième écran total، la marque من les laboratoires ACN، la gamme Depiwhite. Voilà، داني c'est un soin photoprotecteur éclaircissant، whitening photoprotector skin care، whitening photoprotector skin care. دايرين بلي il prévient l'apparition des taches brunes. Voilà، prevents the appearance of brown spots. ديروا في le visage، في le décolleté وفي les mains. في ال visage، في الوجه، في le décolleté يعني الرقبة ولا هذا shoulders، les épaules، ولا ديروه في les mains aussi، في اليدين. Bon، ما نكذبش عليكم، نديره في le visage ونهود للرقبه tout simplement. يديا jamais خممت ندير فيهم écran total. Voilà، تاني ماركة فرنسيه، c'est made in France. هذا le prix تاعه normalement يدير 160 ولا 170 الى مانيش غلطه، toujours en pharmacie، exclusivement pharmacie. وهنا كيما راكم تشوفوا دايرين فيه SPF، ان شاء الله برك يفوكسي bien. Voilà، كيما هذا راكم تشوفوا، comparé à Avène، هذا دايرين فيه un indice de protection 50+، بصح يحمي ملي كيقولوا لهم من les rayons UVB plus UVA، contrairement على Avène اللي قلنا يحمي غير من UVA. Voilà، هذا UVB plus UVA. هادو c'est les rayons solaires، كاين des rayons UVA و des rayons UVB. Voilà، هذا il est bien، جاي هذا كيديروه invisible، mais عنده un petit problème، c'est que يزيت بزاف la peau. Donc نتوما، انا par exemple عندي la peau sèche، mais كي نديره كاع هكا ونحس بلي la peau تاعي تقعد مزيته. Donc نبغيه وما نبغيهش. نبغيه parce que يحمي من اشعه الشمس وعنده un indice de protection مليح، وما نبغيش parce que يخلي la peau شوية مزيته. Donc خاصكم تماتيفيو ب une poudre ولا من فوقه. Donc الا عندكم une peau grasse، هادو les deux c'est à éviter. كيما قلت لكم، c'est spécialement pour les peaux sèches. Voilà، تاني فيه 50 ml. والناس اللي عندهم par exemple اللي راهم يدو un traitement تاع l'acné، ولا اللي عندهم les taches brunes، هذوك البقع البنية ولا البقع السوداء. يستعملوا هذا. En même temps غادي يحمي لهم البشرة تاعهم من اشعه الشمس، و en même temps غادي يعاونهم باش هذوك البقاع ينقصوا. Voilà، هذا كان بالنسبة le deuxième. نروحو نشوفو le troisième. Le troisième écran اللي انا نبغيه بزاف بزاف والسعر تاعه جد مناسب. هاد الخطرة ماركة جزائرية made in بلادي، السعر تاعها 35000، وبطبيعة الحال راني نهضر لكم على فينوس. ها هو l'écran total اللي راني جايبته لكم. هذا فينوس mais ماشي l'ancien فينوس، هذا c'est دايرين فيه embellisseur de teint، écran teinté، pardon، écran teinté protection extrême. هذا دايرين زعما بلي water resistant، SPF، non gras، non greasy، mais انا je trouve qu'il est quand même gras. هذا مزيت ثاني، même si راهم كاتبين non gras، مزيت aussi. ما دايرينش est-ce que فيه contre les rayons UVA ولا UVB. Voilà، ما دايرينش malheureusement، ما نقدرش نفيدكم في هذا الشيء. Mais انا علاش je préfère هذا وماشي الاخر؟ كيما كنتو تشوفوا راني مستعملة منه بزاف. هذا بالك عندي واحد 4 ولا toujours عندي. وين نستعمل l'écran فينوس؟ نستعمله نهار اللي ما نكونش باغية ندير والو في وجهي، ندير غير crème hydratante وندير هذا فينوس teinté، يعطيكم واحد الاشراقه في le visage، شغل la peau تاعكم تقعد تبان هكا، تبان ضاويه ولا مانيش عارفه، تحسبوا فيه highlighter لداخل ولا je sais pas vraiment. ولوت عندكم ال teinte تاعه كيفاش داير. سمحوني، عندكم القرعة راها كاع الاخر. شوفوا كيفاش داير، ماشي هذاك ال teinté اللي جاي orangé ولا، parce que كاين كيما par exemple l'écran teinté تاع Avène، انا كاع ما يعجبنيش تاع Avène، la couleur تاعه جاية رايحة foncée، انا ما جاتنيش كاع. Donc هذا لا، هذا كي ديروه يبان وجهكم mais au mieux، وجهكم بصح خير. Voilà، و l'indice تاعه 60، en même temps يحمي، en même temps يعطيكم هذيك الاشراقه، و en même temps le prix تاعه 35000، ما غاديش تضروا جيوبكم وغادي تحموا البشرة تاعكم. Mais je vous conseille تشرو هذا ماشي الاخر، parce que الاخر كي ديروه يقعد بيض في la peau، انا ما يعجبنيش كاع. هذا je le valide، ça fait اكثر من 3 سنين وانا نستعمل فيه، والاخر ما يعجبنيش، ما نفاليديش. Donc الا راكم باغيين un bon écran total made in بلادي، السعر تاعه شباب، je vous conseille تشرو فينوس، 35000 وراكي درتي l'affaire يا مدام. نروحو دروك نشوفو le dernier écran total اللي خاص بالبشره جافه، وهاد الخطرة c'est une marque un petit peu chère parce que c'est de la haute gamme، اللي هي la marque Clarins. Voilà Clarins، سمحوا لي، شوفوا l'état تاع le tube. هذه غير باش تعرفوا بلي يعجبني بزاف، كملت. Bon، que ce soit هذا ولا هذا، انا عندي واحد العفسه، ال produit ما نخليهش لداخل، genre impossible نقيس la boîte هكا مبلعه ونقيسها، خاصني حتى نكمل كاع فيها. كيما هذا par exemple، غادي كي ça y est ما يبقاش يخرج منها ال produit، قولوا لي لا كاين كيفي ولا لا، غادي نمقسه منا ونكمل نخرط كاع القوطي، ما كان لا بريستيج لا والو. Enfin bref، هذا نولوا الموضوع تاعنا. هذا c'est de la marque Clarins ثاني، c'est une marque française، فيها c'est un indice de protection فيه غير 30 30. هذا نستعمله في الشتاء و ça y est، ما نستعملهش في الصيف et tout. في الصيف obligatoirement يكون 50 et plus، mais في الشتاء on peut se permettre نديرو un indice de 30 ولا un indice de 25 ولا normal، ça suffit. دايرين فيه crème solaire sécurité، hydratation et anti-âge، sun care cream، voilà، moisturizes and age control. Voilà، هذا normalement il est conçu pour les peaux matures، les peaux اللي تكون كبيره. وشحال نبغيه وشحال نبغيه وشحال نبغيه هذا l'écran total، il est excellent. كي ديروا فيه وشكم صاري له presque غير كيما فينوس، يعطيكم هذيك الاشراقه في le visage، وشكم يقعد يبان شباب، يقعد يبان مرطب، مانيش عارفه، ما يزيدش كاع. هذا ما يزيدش كاع كي ديروه تحت. Des fois ما كنتش même pas نحتاج ندير une crème hydratante، نديره غير هو وندير directement نهار اللي نبغي نماكيي tout ندير le fond de teint تاعي. Excellent، vraiment excellent، نبغيه بزاف. Le prix تاعه il est un peu cher، ما على باليش exactement، ما شريتهاش من الجزائر، والله ماني عاقلة exactement شحال. Mais الناس اللي عندهم le budget واللي يقدوا، ils peuvent se permettre باش يشرو حاجة شوية غاليه، هذا je vous le conseille عينيكم مغمضين. Mais استعملوه simplement في الشتا parce que l'indice de protection تاعه 30 و 30 قليله في الصيف. Voilà، هذا c'est en même temps anti-âge، donc الناس اللي عندهم la peau mature ولا. Je vous le conseille aussi. Voilà، رانا كملنا دروك مع les écrans ولا مع sun cream تاع البشرة الجافه. غادي دروك نروح نوري لكم، ن présenter لكم les deux الخاصين بالبشره الدهنيه، واللي انا je les adore. كيما على بالكم عندي البشرة الجافه، mais اختي عندها بشره دهنيه، donc هي تستعملهم و c'est par rapport l'avis تاعها هي اللي راني نحكي لكم عليهم. كاين زوج، pardon، غادي نوريهم لكم غير sur téléphone، ما نوريهم لكمش sur الاخر. Voilà، كاين زوج. الاول هو هذا La Roche-Posay. Voilà، mais La Roche-Posay تلقوه مانيش نقدر ن zoomer. Bon، j'espère تشوفوه هكا. Voilà، تلقوه هنا فيه le vert، parce que كاين شحال من واحد دايرين فيه crème anti-brillance avec parfum SPF 50 plus، 50 ml، فيها 50 مليلتر، فيها un SPF، un indice de protection solaire 50 plus، كيما les autres اللي وريتهم لكم Avène و ACM. وهنا تلقوه خضر، فيه anti-brillance، ça veut dire ما يخليش البشرة تاعكم تبري، ما يخليهاش shiny. Du coup il est conseillé، ننصح به لاصحاب البشرة الدهنية اللي ما يبغوش الوجه تاعهم يقعد يبان مزيت et tout. هذا il est parfait pour ça. Donc دروك غادي نوريكم le deuxième écran اللي ثاني خاص بالبشره الدهنيه، toujours sur le téléphone. سمحوا لي، ما راش عندي à portée de main، كما قلت لكم ماشي تاوعي، donc غادي نوريهم لكم tout de suite في le téléphone aussi. ها ولا le deuxième اللي خاص بالبشره الدهنيه، toujours من la marque Avène، eau thermale. Voilà، هذا غادي نجبد لكم تاعي انايا اللي خاص بالبشره الجافه، نوريه لكم وشوفوا، comparez. اللي خاص بالبشره الجافه يجي هنا crème، voilà، يجي هنا بالابيض. واللي خاص بالبشره الدهنية déjà سموه Cleanance، دايرين فيه très haute protection solaire sunscreen. Voilà، toujours indice de protection plus 50، غير كيما تاعنا تاع البشرة الجافه. Mais هذا il est conçu، يعني دايرين خصيصا اللي عندهم l'acné واللي عندهم les peaux à tendance acnéique، يعني يجيهم الحب الشباب. Donc خاص كيما فهمتوا ب la peau grasse، donc ما يخليش la peau تاعكم تبريي ولا مزيته et tout. هذا excellent، غير كيما كاع les produits، enfin la majorité تاع les produits Avène. الا عندكم، bon، هنا في la boîte تلقوه هنا vert، كيما كتشوفوا un bleu vert. Voilà، تلقوه في la boîte. هذا هو le deuxième écran. Sinon كاين واحد اخر تاع Vichy aussi، il est conçu pour les peaux grasses، mais ما سيتاش انا، غير شفتهم بلي الناس يبغوه et tout، ما على باليش. Mais sinon les produits Avène، les produits La Roche-Posay، je sais pas انا، هادو كاع les produits pharmaceutiques دوهم عينيكم مغمضين، ما تخافوش. ولو كان ما يخرج عليكم ولا كاين شحال، كيما par exemple سمعت بلي قال لك شحال من وحده في les commentaires et tout في Facebook et tout، يقول لك بلي فينوس هذا يدير لنا الحب. انا شخصيا كيما قلت لكم ما لقيت معاه aucun problème، نستعمله وفرحانه به وعاجبني. Mais الا راكم شاكين بلي غادي كاين un produit، اي واحد من هاد les produits قادر يدير لكم les boutons، حكموا une petite quantité، سيوها toujours هنا في اليد ولا je sais pas انا في le coude، ولا ما تسيوش directement في le visage، وشوفوا الا دار لكم الحب اخطيكم منه، ولا خرج لكم الشباب ولا تبارك الله راكم طحتوا في le bon produit. Voilà، normalement هذا كان كلشي بالنسبة la vidéo تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم وتكونوا استفاديتوا ولو شويه. قولوا لي في التعليقات المواضيع اللي راكم باغيين aborder ها ونحكي لكم عليها. ان شاء الله يا ربي يقدرني وندير لكم كاع المواضيع اللي راكم مهتمين بها. الى ذلك الوقت، من لهذاك الوقت نقول لكم تهلوا في رواحكم بزاف بزاف وتهلوا في الناس اللي تبغوهم. مع السلامه.